واحنا بنعديها سمعنا نفس صوت البوق، وقلت له اقف هنا، انت سامع اللي انا سامعه؟ ولقيت الارض فيها دم واحشاء. قلت له استنى، ايه ده؟ ونزلنا بصينا لقيناها، ولقيت حاجه زي كره معدنيه كده، لقيتها بتقرب علينا وحجمها زي حجم عربيتين نقل كبار. لقيتها طلعت قدامنا، فحاولنا نجري عكسها، واحنا بنجري مذعورين وشايفين ضوء، وانا في وسط الذهول بقول يا رب هو انا في حلم ولا في علم. اهلا بيكم في حلقه جديده وسلسله جديده في قناه معسكر الحكايات. انا اسمي علاء من احدى القرى المصريه بدون داعي لذكر المحافظه. احنا عندنا حته ارض وبقرتين بناكل منهم عيش، انا وامي واخويا الكبير، بعد ما ابويا الله يرحمه توفى وساب لنا حته الارض دي. واحنا ارضنا بعيده شويه عن القرى التانيه، مفيش غير ارضنا وبيتنا وارض الحاج ابو كمال اللي جنبنا. كنت علشان اروح مدرستي كان لازم امشي مشوار حوالي 20 دقيقه لحد ما اطلع السكه بره والاقي مواصله واركبها. متعود بعد ما اخلص مدرستي وارجع على الارض اساعد امي واخويا الكبير، وانا من النوع اللي بحب الطبيعه جدا واحب اطلع اقعد ابص على الارض. وفي مره كنت قاعد بتابع الغروب، فشفت ضوء غريب نزل من السماء على الارض، وكان من بعيد جدا. كان ضوء قوي جدا لدرجه انه في ثواني خلى الغروب زي الظهر، والضوء اختفى بسرعه جدا، حاجه كده زي لمح البصر. قلت اكيد انا اتهيألي ولا حاجه، ولا يمكن نيزك. المهم رحت البيت. في اليوم ده ما نمتش وطلعت على سطح بيتنا ابص على النجوم وجمالها وجمال ربنا في خلقه. بس برضه لمحت نفس الضوء تاني وبشكل مفاجئ، وكان اسرع من الاول وفي جزء من الثانيه برضه. والغريب انه من العكس، يعني من الارض وطلع السما واختفى. وده اللي خلاني ابتدي اقلق واحس ان الموضوع فيه حاجه غريبه، وانه مش طبيعي، واني اكيد كده مش بيتهيألي، وانه ده حتى مش نيزك، لانه لو نيزك ما كانش رجع بالعكس. وجريت وقتها على تحت من الخوف، وصحيت كريم اخويا الكبير وقلت له اصحى وانا بتنفض. وقام واتفجع وقال لي في ايه؟ امك كويسه؟ قلت له ما تقلقش، انا بس شفت ضوء غريب في السماء واترعبت ومش عارف اقول ايه. وطبعا مش محتاج اقول لكم ان اخويا استهتر بكلامي وقال لي خش نام يلا بلاش عبط. المهم دخلت علشان انام، وانا عارف اني مش هعرف انام الليله دي ابدا. وطبعا ولحد تاني يوم الصبح ما كنتش عارف انام. وجي وقت المدرسه ورحت مدرستي ورجعت كالمعتاد، وانا خلاص الموضوع سيطر عليا وحبيت اطلع ابص تاني. وكان كل شيء طبيعي لحد ما سمعت صوت غريب وانا نازل، كان صوته عامل زي صوت البوق اللي بنسمعه في الافلام الاجنبي، الاصوات اللي كانت بتيجي في العصر الحجري. فطلعت جري على السطح وجريت، لقيت السماء كلها انوار غريبه وكانت بتقرب من بعض وتبعد، وكانها بتتواصل مع بعض وبتتهز وبتحوم حوالين بعض. وبدات نجمه من نجوم ضوءها بيقرب جامد جدا ويكبر عندي، لكن الحقيقه ما كانش الضوء بيقرب مني انا، كان بيقرب ناحيه الزريبه اللي فيها البقرتين بتوعنا. وفجاه ابتدى ضوء قوي جدا ازرق بيضاوي ونزل على سطح الزريبه. فنزلت بسرعه وجريت جري علشان اشوف ايه اللي بيحصل والضوء ده ايه هو، وكان الفضول شددني جدا. وبعدها ابتدى يحل محله الخوف. فجريت وبفتح باب الزريبه، والكارثه ان بقره من البقرتين بتوعنا بتطلع السما وبتتهبط في سقف الزريبه وتخترقها وبتكسر السطح من فوق. واذا الضوء يتحول لهاله كبيره جدا والبقره بتطلع وبتطبق وراسها لفت وكأن في حد متحكم فيها. وطلعت البقره في وسط هاله من الضوء واختفى كل شيء في لمح البصر. وطلعت اجري بسرعه ناحيه البيت وصحيت اخويا، وكان معتاد برضه ما صدقنيش وشدته من ايده ووريته الزريبه واتفاجئ وقال لي دول اكيد ناس حراميه. المهم طبعا قعد يندب على البقره اللي اتخطفت، وما قدرتش اتكلم معاه او اضغط عليه، وقال لي ما تقولش لامك او لحد لغايه لما نشوف الحرامي ده مين ونعرفه. المهم وانا نايم بالليل لقيت حد بيصحيني. ابتديت افوق وبفتح عيني كده لقيته اخويا وقال لي تعالى انا عايزك في مشوار. قلت له مشوار ايه دلوقتي؟ قال لي تعالى هنروح لزريبه ابو كمال ونشوف بقرتنا عنده ولا لا، لان مفيش غيره هو اللي سرقها. حاولت اشرح له بس مفيش، كاني بكلم نفسي. وقال لي خلاص وسابني. وبعد ما شد معايا وراح وطلع هو بره البيت، واضطريت اني امشي وراقبه من بعيد لا يحصل له حاجه. وطلعت وراه ولقيته نط من فوق باب الزريبه، وفضلت واقف مستنيه لحد ما لقيته راح ناحيه ارضهم التانيه. وجريت وراه وشافني، قال لي ايه اللي جابك؟ قال لي تعالى نشوف البقره ناحيه الساقيه كده. واحنا رايحين ومع ضوء القمر وانا ماشي وراه لمحت حد بيتحرك وسط الذره،
ووسط الزرع وكانه بيتحرك وبيراقبني. قلت له كفايه لحد كده، انا حاسس ان في حد بيراقبني. فقال لي بلاش جبن، مفيش حاجه، تعالى هنروح لحد الساقيه ونرجع. المهم نزلنا كده نزلة ترعه كانت قديمه وكانت موجوده هناك وعامله زي حفره كده، ولازم نعديها علشان نوصل للساقيه. واحنا بنعديها سمعنا نفس صوت البوق، وقلت له اقف هنا، انت سامع اللي انا سامعه؟ قال لي سمعت ايه؟ قلت له سمعت الصوت كده. قال لي يا اخي امشي بقى، انت مش هتبطل هلاوس. ومشينا قدام شويه وانا حاسس اني مش ماشي على الارض، وكان معانا كشاف نور، فابتديت انور بيه ولقيت الارض فيها دم واحشاء. قلت له استنى ايه ده؟ ونزلنا بصينا لقيناها احشاء غنم على احشاء بقر متقطعه ومرميه على الارض. وفضلنا ماشيين لحد ما لقينا الاحشاء ملهاش اثر، وكانها وقفت هنا واختفت اثرها في الحته دي، وبقينا نلف حوالين نفسنا والخوف اتملكنا وابتدينا نقلق. وفجاه اخويا مشي خطوه والارض نزلت بيه في حفره عميقه. حاولت امسكه ملحقتش، وصوت اخويا بيصرخ وبيبعد وكأن في بير غويط وقع فيه. وبصيت لقيته بير فعلا، فلقيت البير نفسه فيه حبل وكان اخويا ماسك فيه، فساعدته يطلع ولقيت هدومه كلها مليانه دم وريحته كانت وحشه ورهيبه جدا. اتحركنا وجرينا مذعورين من اللي حصل، وفجأة الأرض اترجت بينا ولقيت حاجة زي كرة معدنية كده، لقيتها بتقرب علينا وحجمها زي حجم عربيتين نقل كبار. لقيتها طلعت قدامنا، فحاولنا نجري عكسها واحنا بنجري مذعورين وشايفين ضوء ونور ورانا كأنه الظهر، وبنجري وإذا أخويا بيتحرك ولقيته زي نطة عالية كده، بس ما كانش هو، كان الضوء هو اللي بيجذبه. ولقيت عيني كأني مش شايف، كأني بصيت في شمس. فمسكت طرف الجلابية بتاعت أخويا ولقيته بيطلع وبيرتفع، حاجه كده زي قوه جذب رهيبه شدته. فابتديت اطلع معاه وفجاه ايدي فلتت ووقعت في الارض، وجريت ورا الضوء لحد ما اختفى في لمح البصر وانا في وسط ذهول بقول يا رب هو انا في حلم ولا في علم. طبعا انتهت حلقتنا النهارده، اتمنى تعجبكم، وما تنسوش طبعا الاشتراك في القناه واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم وشير طبعا عشان ده بيدعمنا جدا. ولو حابين نتكلم عن حاجه معينه يا ريت تبعتها لنا، ولو عندك قصه حابب تشوفها على قناتنا ابعتها لنا. اشوفكم الحلقه الجايه.